أنا وصلت للموقع الأول، في موقع أول وبعدين تروح منه الموقع الثاني، تبدأ تشوف الناس اللي جاية تكشف. واللي حصل الآن وصلت الموقع الثاني الحمد لله. صراحة المنظر يجنن. المهم شايفين الأجواء وراي كيف؟ خلينا نشوف. هناك الموقع. الظاهر حأطلع الجبل وأنزل وأقول لهم جيتكم بهليكوبتر. في بروسيجر عشان تتسلقوا الجبل، لازم تكون معاكم عصاية تمشي. طبعا أنا ما معي عصاية، ممكن أدور لي هنا. المهم الأفضل إنه أمشي في المناطق الصخرية عشان لا أغرز في الرمال. طريق جديد، هذا الشيء رهيبة، ماني عارف هذه مضروبة برصاص. أومي جاش، ماذا حصل هنا؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. إيش هذا؟ لو سمحت طلعني فوق الجبل. إنه التعب. وأنا الآن في المنتصف. الحمد لله تقريبا وصلت فيه على قمة. يدقوا علي يقولوا لي يا ابوي رشاد فينك؟ قلنا بنطلع الجبل بس بنستناك. قلت لهم لا اطلعوا حتلاقوني سبقتكم. جايكم بهليكوبتر بس والله تعب. هذا الأستاذ صالح. السلام عليكم، كيف الحال؟ الحمد لله. شرفنا بالشباب الجدد. لو حسيت انك تطيح ارمي نفسك على ورا. والله حلو يا اخي. اللهم انه حار. كل الناس بيسموني كل عام وانتم بخير. كيف حالك؟ ايش نسوي؟ عادي انك تصورني، بس ليش مصورني بالمقلوب؟ لا ما عليك، اطلع كويس انا. بعيونك الحلوين تعرف لمين وما بعرف لمين. مو انبهرت بس يعني نسيت اسمي. بسمي رشاد. هذا الجيل ما لحقها. لا لحقتها. لا تفضحنا. بعدين صار طويل، ما عاد يرد على الاتصالات ولا يرد على المكالمات ولا الرسائل. يعني مفهوم. ليش كذا يا كابتن؟ ليش تتغير علينا؟ وصل لدرجه انه يقول ظروف الحياة. فضحتوني بابغى خلص يعني. ووصل الخضار. شكرا. علاقته مع جنسته. قفلنا الشنطة.
us down. You're there with me. You've always been around. Sometimes we mess with words we wish we'd left unsaid.